لا لا لا، لا تارو، لا تنفخ. هات. لقد أوقعته. آكو، عليك أن تمسحي الأرض حالا. حاضر. أخيرا انتهيت من نشر الغسيل، هذا متعب. أنا أحب اليوم المشمس كثيرا. والآن سأنظف الغرف. لا تقترب كثيرا. هذا خطر عليك. لقد حان وقت الغداء. أنت محق، من الطبيعي أن تكون جائعا الآن. إنه جاهز، الرز مسلوق مع البيض. أنت تحبه أليس كذلك؟ مهلا، سأبرده. سأتذوقه الآن. لا يمكنك الأكل بمفردك بعد تارو. هيا افتح فمك. قلت لا يمكنك هذا. تارو، أنت دائما تتعبني كثيرا وقت الأكل. هذا يكفي الآن، أعطني الملعقة. ما به تارو؟ ماذا حدث؟ إنه يريد أن يأكل بمفرده وقد أوقع الطعام. هذا رائع، دعه يتصرف كما يشاء. لكن كيف أتركه يتصرف كما يشاء؟ آكو، تارو بدأ يحب أن يأكل بنفسه، إنه يكبر. تقولين إنه يكبر؟ أجل، وبسرعة أيضا. مدي ملاءة على الأرض حتى تبقى الأرض نظيفة إذا وقع الطعام. كيف سأتركه يتصرف كما يشاء؟ أنت تقع كثير. هذه حقا علامات النمو؟ هذا غريب. أوقعته ثانية. رائع أنه ينمو، لكنه يوسخ كل شيء. آكو. نعم أمي. الأمر بحاجة إلى الصبر. تارو، هذا يكفي. رتبت المكان لتوي. هيا ابتعد. تارو، لا تفعل هذا، عد إلى هنا. ماذا تحمل تارو؟ إنه السروال المفضل عندك، صحيح؟ أخذه لأن عليه صورة سيارة ويقول عنه بوبو. عليك أن تكوني صبورة عندما تربين طفلا. هم تارو، ها هو العصير. أمي تفضلي أيضا. شكرا لك. تارو، أعدها. لا يمكنك استخدام القشة بعد. حسنا، إذن أرني كيف ستستخدمها. تارو، أنت تستخدمها بشكل جيد. أمي. تارو، إياك أن تسكبه. لا لا لا، لا تنفخ. هات. هيا. لقد أوقعت العصير. عليك أن تمسحي الأرض حالا. هيا. حاضر. تارو، هذا عيب. أمي، كيف تريدين مني أن أصبر؟ أعرف أن آكو تمر بوقت عصيب جدا، لكن هكذا يكبر الطفل، وكل الأمهات يتعب. سأعمل لها الشاي كي أخفف عنها. وهذه المرة سلة المهملات. حسنا، العب كما تريد. لا أدري ما الذي يشده إلى هذا. آكو، لقد عملت لك شايا، اشربي هذا الآن ما الذي يفعله تارو؟ يلعب، تركته يتصرف كما يشاء. يجب أن تمنعيه أن يتصرف هكذا. تارو، عليك أن لا تفعل. انظر، هذا ليس لعبة، أتفهم؟ هذه أوراق وسخة،
عليك أن تضعها بهذا الشكل تارو. آكو، عليك أن تعلميه ما يفعل. لكنك قلت لي دعيه يتصرف كما يشاء. يمكنك جعله يتصرف هكذا أحيانا. ليس علي أن أدعه يفعل ما يريد. تارو، توقف تارو. اتركها تارو. لا، جدتك ستزعل فيك تارو، هيا. تارو، ليس عليك أخذ هذه. يكفي تارو. أمي، لم يكن عليك أن تصرخي بتارو هكذا. علينا أن نفهمه خطأه بوضوح في هذه الحالة. لكن ليس عليك أن تدعيه يبكي. تارو، هذا ليس لعبة. أبعد يدك. تارو غبي، لقد مزقت الإعلان. هيا لا تبكي. آكو. أمي، لقد مزق تارو هذا الإعلان. أترين؟ ليس عليك أن تبكيه من أجل أمر سخيف كهذا. لكن هذا الإعلان يسمح بشراء كل شيء بحسب 30% من السعر. لا يمكنه تمييز ما هو رخيص وما هو ثمين. إذا كان عندك شيء مهم فالأفضل أن تبعديه من أمامه. ابتهج حبيبي تارو. كلامك يتغير بسرعة كبيرة أمي. آكو، ماذا تقصدين؟ أنا لن أناقشك ثانية. سأذهب للتسوق الآن. اذهبي. إنها تقول اتركيه يتصرف كما يشاء، ثم تقول لا تدعيه يفعل هذا محير. كلامها يتغير بسرعة. تارو، جدتك لا تغضب بسرعة مثل أمك. أنا متوازنة وهادئة. العب بحرية كما تشاء. تارو، لا تلمس هذا. لا، المقص خطير جدا عليك. لا تمسكه بيدك. سأبعده الآن. ريشة الكتابة هذه مهمة لي. لا تفعل هذا تارو. يكفي تارو. أنا أشعر بالحيرة ولا أعرف ماذا أريد أن أشتري الآن. أعطني هذا. حسناً، سأفتحها الآن وأعطيك منها. لا أريدها. ارميها إذن. ما هذا؟ قال أريد، وسرعان ما قال لا أريد ثم رماها. إنه تصرف سيء. أي نوع من الأهل والديهما؟ تارو، هذه أوراق وسخة. عليك أن تضعها بهذا الشكل تارو. تارو، لا. فهمت الآن. أمي تدرب تارو. علينا أن نجرب كل الاحتمالات أثناء تدريب الأطفال، صحيح؟ أجل، هذا صحيح آكو، وخاصة أن تارو سيخرج قريبا من المنزل. نعم. على الأهل أن يتركوا أطفالهم يتصرفون بحرية ويطورونهم. تارو، ماذا تفعل؟ تارو، تعال إلى هنا. تعال إلى هنا. تارو، لا تارو. أكو، لقد عدت. أهلا تارو حبيبي، أين أمك وجدتك؟ ما بكما؟ أهلا جون. أهلا بك. أنا جائع جدا. آسفة جون، لا عشاء. لماذا؟ تارو، ما السبب؟ لقد أتعبنا تارو كثيرا. أرجوكما، أنا جائع جدا، أريد أن آكل، أرجوكما.
حسنا، انتظر قليلا إذا. آكو، ما رأيك بطلب عشاء جاهز؟ فكرة جيدة. علينا أن نأكل كثيرا كي نستطيع المعركة مع تارو. سأتصل بالمطعم. آكو، أرجوك اطلبي أفضل وجبة عنده. حاضر. تارو، ما الذي حدث اليوم؟ لا تنزعجي كي لا تتأثر أعصابك. أوه،